أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم
يستهزئ بهم يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم يعمهون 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 ويمدهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم في طغيانهم يعمهون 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 أولئك الذين أولئك الذين أولئك الذين أولئك الذين اشتروا الضلالة اشتروا الضلالة نشتروا الضلالة نشتروا الضلالة نشتروا الضلالة نشتروا الضلالة بالهدى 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 فما ربحت فما ربحت فما ربحت فما ربحت فما ربحت فما ربحت تجارتهم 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 فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا وما كانوا وما كانوا وما كانوا مهتدين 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 مثلهم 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 كمثل الذي كمثل الذي كمثل الذي كمثل الذي كمثل الذي كمثل الذي توقد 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 الذي استوقد الذي استوقد الذي استوقد الذي استوقد نارا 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 فلما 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 أضاءت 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 فلما أضاءت فلما أضاءت ما حوله ما حوله ما حوله ما حوله ما حوله ما حوله ذهب الله ذهب الله ذهب الله ذهب الله ذهب الله ذهب الله بنورهم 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 وتركهم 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 في ظلمات الله في ظلمات الله في ظلمات الله في ظلمات الله وتركهم في ظلمات الله وتركهم في ظلمات الله يبصرون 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 يبصرون
لا يبصرون لا يبصرون في ظلمات لا يبصرون في ظلمات لا يبصرون بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صدق الله العظيم